يا صباح الفل، يا صباح الجمال، يا صباح الرضا من الرحمن. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب جميعا تكونوا بصحة وعافية. كل سنة وانتم طيبين، وربنا يا رب يجعلنا دايما نحضر كده يوم عاشوراء. يوم عاشوراء بالنسبة لنا يعني ايه؟ يعني صيام بفضل الله. وكمان لازم نعمل عاشوراء علشان زي ما يعني ما عشنا مع اهالينا وامهاتنا. ربنا يا رب يرحم ويغفر لهم يا رب، ويدي الصحة للي عايش. لازم نعمل زي ما امهاتنا كانت بتعمل معانا. امهاتنا علمتنا نصوم يوم عاشوراء، وكمان لازم نعمل العاشورة. العاشورة دي كانت أساس بيوت المصريين كلها، عشان تكونوا عارفين ما كانش في بيت ما بيعملش عاشوراء. النهاردة في بيعمل وفي ما بيعملش. تعالوا بقى نعمل مع بعض العاشوراء. جبنا القمح ونقعناه زي ما انتوا شايفين كده، نقعته كام ساعة كده أول ما رجعت من الشغل. وبعدين هشطفه واحطه في الحلة. تمام تمام. ومعاه بقى المية بتاعته، وياخد غلوتين واطفي عليه. هو بقى لوحده هي ايه هيعمل المية الحلوة بتاعته، اللي هي بتاعت البليلة. بعد كده بقى جبنا حلة تاني يوم على فكرة، ما كانش بقى في نفس اليوم. تاني يوم بقى اللي هو يوم عاشوراء، جبت بقى البليلة خلاص، هي ما شاء الله نشت كده زي ما انتوا شايفين. وبعدين جبت الحلة بتاعتي. مش كل البيت هياكل عاشوراء، فريق هياكل وفريق بيحب البليلة، يعني احط لهم عليها لبن ويشربوها كده بليلة. لكن في فريق تاني عاوز عاشور. وانا بصراحة كنت هعمل، لاني زي ما قلت لكم هحب اعمل زي ما كانت امي بتعمل بالظبط. هنا بقى حطيت عليها السكر. طبعا انا مش هقول لك السكر قد ايه، علشان طبعا انا مش عارفة الكمية بالظبط، لكن كانت بنظرة العين، لان كنا بفضل الله صايمين، فمش هينفع طبعا ادوق. لكن الحمد لله طلعت مظبوط. دايما كده بالعين بت ايه بتظبطي حالك. بعد كده معلقتين كده من اللبن، عليهم معلقة كده من النشا يا دوبك، عشان هي كده كده طبعا منشية زي ما انتوا عارفين. وغلوة والتانية، وتدفع عليها. حابة تحطي عليها فانيليا حطي، وفي ناس ما بيحطوش عليها الفانيليا. تمام تمام. طبعا انا برضو بحط عليها فانيليا، علشان زي ما قلتلك زي ما كانت امي بالظبط بتعمل. وبعد كده بقى ايه حطيناها في البولات، ولما تبرد شوية بنحطها في التلاجة. دي عاشوراء أيام زمان والأيام الحلوة. ودي نصر لسيدنا موسى عليه السلام، لما ربنا عز وجل نصره هو وجنوده على جنود فرعون، وغرق فرعون في البحر أو في اليم. فدي كانت أيام حلوة ولازم كلنا ايه نحتفل بيها.